هل تخشى من سرقة دراجتك أو اقتحام مكان عملك؟ الحل لدينا. قفل مضاد للسرقة هو الحل الأمثل لحماية ممتلكاتك. بفضل تصميمه القوي من المعدن الصلب والمقاوم للصدأ والماء، هذا القفل يقف صامدا ضد الكماشة والعتلات. والميزة الأكبر، جهاز الإنذار الصوتي بقوة 110 ديسيبل ينطلق عند أي محاولة اختراق ليبعد السارقين فورا. يمكنك استخدامه للأبواب، النوافذ، الدراجات والدراجات النارية. قفل موثوق يتحمل كل الظروف الطبيعية، بالإضافة إلى خدمة ما بعد البيع لضمان رضاك الكامل. قفلنا يوفر لك الحماية التي تستحقها.